اهلا بكم. بعد النهائي التاريخي في كأس آسيا 2007 ما بين العراق والسعودية، واحد من أعظم النهايات على الإطلاق. فاكرين يونس محمود والشغف العظيم، واحد من أعظم النهايات 2-1 لمنتخب العراق. عموما للمرة الثالثة في التاريخ النهائي أصبح عربي خالص، والآن ما بين كل من العنابي منتخب قطر صاحب الأرض والجمهور للبحث عن اللقب الثاني عبر التاريخ. يواجه منتخب الأردن السبت 5 مساء بمشيئة الله. الأردن منتخب النشامة بقيادة حسين عموتة المغربي اللي عمل ملحمة وقال لك الشخصية، خلق شخصية قبل التكتيك، وقال لك الشخصية قادرة على صنع المعجزات. منتخب عظيم فاز على كوريا 2-0 في السيمي فاينل. قطر اليوم عملت ملحمة 3-2 أمام إيران. لما تيجي تتكلم على منتخب قطر واي ماتش المنتخب قطر، ما ينفعش ان انت ما تذكرش اهم لاعب في تاريخ كرة القدم الاسيوية، اكرم عفيف ده لو لاعب مصري كان زماننا اقل واجب عاملين ليه تمثال. صاحب ال27 عام عمل 101 اسيست وسجل 151 هدف، 19 مساهمة تهديفية في كأس آسيا. أكتر لاعب في تاريخ آسيا مساهمة بالأهداف، 19 هدف، 33 مساهمة تهديفية واضحة وصريحة لأكرم عفيف في مختلف المراحل السنية مع منتخب قطر في جميع البطولات. أكرم عفيف أكتر لاعب في تاريخ كرة القدم مساهمة تهديفية في بطولة قارية في نسخة واحدة مع منتخب بلاده آسيا 2019، 10 أسيست. أكرم عفيفي أكتر لاعب في تاريخ كرة القدم صنع أهداف وساهم بأهداف مع منتخب بلاده في بطولة قارية، 16 أسيست متساوي مع ليونيل ميسي. أكرم عفيف من وجهة نظر الشخصية لاعب عظيم بكل ما تحمله الكلمة من معاني وتفاصيل. 2019 أكتر لاعب صنع وساهم في كأس آسيا. 2021 أكتر لاعب صنع وساهم في كأس الكونكاكاف. 2024 أكتر لاعب صنع وساهم في كأس آسيا. أكرم عفيف لاعب عظيم بكل ما تحمله الكلمة، لاعب عظيم بإجادة وبامتياز، لاعب فوق الخيال، بيساهم، لاعب جودة تقنية مرعبة داخل المستطيل. أكرم عفيف أهم لاعب في تاريخ، من وجهة نظر الشخصية، في تاريخ منتخب قطر في البطولات الآسيوية، ويعد أحد أهم لاعبي المنتخبات الآسيوية كلها. لو حطيت 10-15 لاعب عبر التاريخ، أكرم عفيفي ممكن يبقى في أول 5 منهم ومرتاح. شابوه للفتى الذهبي أكرم عفيف صاحب ال27 عام. دمتم في أمان الله.